يقولوا له عندك بيت، عندك تلفزيون، عندك قنينه، يا كلاب، يا ولد الكلاب. وانت من فوق اجيتوا من امريكا، انت من فوق اجيتوا من امريكا، ونريد الشعب مالنا. هذا النفط وين يروح؟ كل مواطن نريد 500، 600. انا ها يا لقينا العبادي لا بي خير، السوداني لا بي خير، اياد علاوي لا بي خير. زين يا رئيس البي خير بعد، انت مو بشر واسلام؟ وبعد كم سنة هاي الانتخابات يا يطلعون يا يجددون لنا، وهم يلعبون علينا وكل شيء ما يعطونا. وهاي كلها ليش حتى كل مواطن ما عنده بيت الطيب بيت؟ هذا دولته، هذا غير بلده. وين نروح؟ اما غيره والجناسي مالتنا، خلينا نروح وين ما نريد نروح، نصير لاجئين مثل سوريا او مثل لبنان. محافظ وين؟ محافظ وين قلوا؟ يدري المحافظ، يا محافظ يعبي فلوس يريد يمشي عليك. جت الانتخابات بروسكم عبوا فلوس قواني بعد. لا حد، انت ليش حقه يطلعون عليك بس يرمونك بالسلاح. وين اهلك حجي؟ ها؟ والله عم اهلي اجيت عندي معامل هنا لقيت الشارع مسدود واريد. بارك الله فيك. يا ولد يا ولد. بارك الله فيك.